هاي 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 بقيت عليا خصنا نحتفلوا بالعيد ونديروا الاجواء ديال العيد وداكشي، ومشينا شرينا لك الكفته واللحم والكبده، ولكن ما طيبتي والو. علاش؟ والعيد ماشي هو تجيب غير الكبده والطيبه في الدار، العيد فيه بزاف د الحاجات. شنو ما هاد الحاجات؟ العيد بالنسبه لي هي ملي كنت صغيره كنسمع التهليل في الجوامع على الصباح، كنبقى جالسه في السطح وكنتسنى جدي يجي من الجامع باش نفطروا معاه. العيد بالنسبه لي هو ملي كيجيو الناس كلهم الجيره من الجامع وكنشربوا اتاي مامتنا وناكلوا الحلوى. العيد بالنسبه لي هي فيق الصباح معلق ماما، ماشي هي زعما اللي كناكلو غير ناكلو الكبده، ماشي غير هذا فهمتي. هادي ملي كيجي من عندك العائله في العشيه وكتاكل معاهم وكتقاسم معاهم، اما هنا ما كاين لا عيد لا شي حاجه. الوالدة شحال طيب لك. ايوا هادشي اللي كاين على برا، شحال ما عندنا ما نعملو. وهي انا عارفه على برا مش ناقص كيتبكيني وصافي نهار العيد. انا عرفتي انها تبكينا كامل ماهي يعني نضحكوا معاك تبكينا دابا. طيب شحال طيب لك العشرين طاب شحال طيب. كنضحكوا معاك زعما. ممكن واحد نهضروا مع العائلة، ما كتحسش ديك الإحساس بأن تعلق ماماك هايدة ولا تعلق عائلتك أختك، كتهضر معاهم غير في واحد التليفون هكذاش من إحساس، ما كيبقى حتى شي إحساس. هادي هي الحياة على برا، ما عندك ما تعمل. الحياة على برا هي عارفاها، يعني بزاف الناس غادي يقولوا علاش يعني ناطرين هكا وباقي جالسين تما. دائما كاين السلبيات والإيجابيات. هنايا جينا كملنا قرايتنا خدينا خدمه زوينه وكل شيء، ولكن دائما كتبقى هذا الشيء هذا ناقص فهمتي. يعني ربي ما كيحتاجش كل شيء في هذه الحياه. هادشي اللي كاين، بغيتي شي حاجه خصك تضحي بحاجه واحده اخرى. ايه بحق ضروري، يعني كتبقى هذه الحزه في قلبك يعني في الاعياد وهذه كتحس بها قاصحه بزاف صراحه فهمتي. والناس اللي عايشين على برا كانوا غادي يتقاسموا معايا هذه المشاعر وغادي يحسوا بها فهمتي. ضروري يعني... طبعا الناس اللي بزاف حاسين بنفس الحاجه. ايه انك زعما سكي تشري اللحم الطيب وما ماشي هو الاحساس ديال العيد ديال بصح فهمتي. يعني ما شكون في الدنيا اللي غادي يعطيك ديك الاحساس انك تفيق الصباح وتعلق والديك وتعلق اختك وتجلس معاهم وتقاس معاهم ديك الحياه وديك الفرحه ديال العيد ديال بصح هي هذه فهمتي. عندك الحق والله. يدير شي تمارين للحل الخير. ما يدير شي تمارين الخير. يلا مساح ديك الدميعات ولا نخرج يلا. Ha ha ha.